شتي انا من الاسباب علاش قطعت الحشيش هو هذا المشكل. غتوصلوا 40 عام، 50 عام، ما غتفهموا حتى قل، وتيعاونوهم باش يفهموا وتيدفعوا الشباب ديالهم باش يوعى. حنا ما عندش بول ولا شي واحد كيحاول يعاون الناس. يا حبك انا كنهضر بعصبيه حيت هادشي كنغير عليه. حنا محتاجين ندويو مع الناس، مع البراش اللي كاينين في الناس، ماشي الناس كبار. واحد النهار معاك انا قال جيت هنا، شدني واحد خينا قال لي بق طق يديك فيها واحد النجمة. قال Sento libre. وحنا مخارينا مع هاد الشيء، غير هاد سميتها، هاد ال simulation ولا ما ديال هاد ال version هادي ديال الدنيا اللي كنشوفوا فيها، كنهضر معكم فيها كيك وفيها هاد الشيء. إيه هادي وبزز. وغير وما تزيدوناش الله يرحم لكم والدين شي حاجة اخرى فيها الجنون ولا شي حاجة فيها الشياط واسقاط نجم. والله اخوتي ما نقدر وحق الله، غير هادي وفيها هاد الخدمة وفيها تماره والكسايد. وانا دابا مفرقع رجلي انا هنايا. فين هي ديك ال version اللي فيها انا فرحان ما نديرش سيده؟ الصاد قول لي. فين هي بغيت انا؟ انا ما كرهتش كون كان هاد ال multiverse نمشي نجيب فيه شي دويره نجري، تشهيت نجري. وطرا مازال ما فهمنا الادارات في هاد الدنيا، عاد نفهموا الادارات في ديك اللعيبة. لا بديت تشري. الله يرحم لكم الوالدين عباد الله اللي كتفرج فيا، الله يرحم لكم الوالدين. امنوا بانه كاينه هاد la réalité دابا حتى من بعد، الله يرحم بهم. خلينا في هاد la réalité الله تكون نشوفوا لها شي حل، حيت الا امنا بلي هاد la réalité اللي كاينه غادي نخدموا، غادي نتعاونوا، غادي شي يعاون شي، بوشيو بعضياتنا ونقدروا نافونسيو، فهمتيني؟ الا امنا بهاد la réalité اللي كاينه وخدمنا فيها وكذا. الا بقينا تنقلبوا على des réalités اخرين اخوتي راه صعيب الحال باش نمراجيو بزاف ديال اللعيبات، فهمتي؟ خلينا معاكم هنايا نديروا اليد في اليد، فهمتيني؟ خلينا معاكم هنا. بزاف على الانسان، بزاف عليك اخويا ولا اختي تبقاي تفكر في شي حوايج كبار بزاف، والله الا بزاف. ارهاق ذهني غزيد، والله الا غزيد وحق. انت حتى ربي غيجازيك الا كنتي خدمت شي حاجة من نيتك وكنتي انسان معقول في الحياة وكنت تتعامل مع الناس زوين. راه هادشي اللي كنشوفوا الناس اللي كتفليبا وهادشي، شحال من واحد كنعرفو حتى هو حماق، شحال من واحد حماق. واش ما كنلاحظتوش القضية الناس كيحماقوا بزاف؟ ما لاحظتوهاش؟ شحال ديال كنا كنلقاو درب كاع قدو حي كامل، quartier كامل فيه حمق واحد. دابا كلشي حمق اصاحبي، وكلشي حمق اصاحبي. واش ما لاحظتوش انا غير كلشي حماق؟ انا كيبان لي بزاف د الحماق، ولا الحماق partout، ولا الحماق partout. وشحال هادي كان كيبان لك الحماق كتعرفو، كدير معاه الخطر وترد ليه البال، فهمتي؟ حمق. ودابا الحماق اصاحبي ولا خدام بنادم وحمق اصاحبي، highly social active. وبنادم خدام حمق اصاحبي، حمق وخدام. فراسك brother واش هادشي دابا راه وانت كتمشي عند الحلاق كطيح هاكا، كطيح العنق ديالك يدوز لك الموس من هنا، وإلا كان حماق ديال مو. نقدروا نهضروا على هذا الموضوع هذا vite fait، نهضروا على دين مو هذا الموضوع هذا هنايا كاع ماش عندنا، ما كاع ما يدار. وجعني قلبي. هو قال لك فراسك les jeunes d'aujourd'hui عندهم le même taux de stress que الناس ديال les hôpitaux psychiatriques ديال 1930. دابا بلاتي les jeunes، les jeunes، les jeunes ديال هاد l'époque هادي عندهم نفس الجهد ديال الحماق اللي كان عند الناس اللي كانوا في سبيطار الحماق. stress كي بحال الناس ديال les hôpitaux psychiatriques ديال 1930. باش فهم الناس ديال les hôpitaux psychiatriques ديال 1930 كيفاش 1930 اسيدي مازال ما كانوا l'hygiène ديال les hôpitaux مازال ما كانت، ياك؟ littéralement كان سبيطار الحماق حبس ضربو في 100 في ال qualité de vie وداكشي، حيت ما كيقدروش يكيريو for themselves هذوك الناس. واحد documentaire وريتو للدراري في Discord هادي واحد 3 ايام، من documentaire اللي كانوا ممنوعين في العالم انهم يخرجوا. حيت واحد خونا littéralement هاز كاميرا دخل لواحد السبيطار، بدا تيهضر مع دوك اللي خدامين تما، تتعاشر معاهم ولاو كيصور، ومن بعد خرج هو يلوح ال documentaire وما هذيك state كاملة وقفات ال projet وطبانه ال FBI وال CIA منعو يخرج. علاش؟ حيت فيه بنادم مثلا تيت انتوبي بنادم، شتي ديك اللعيبة كنت قلت لك كيديروا البنادم ال pipi ديالو باش باش يبول في السبيطار داك ال tube. انت نفس الحاجة تخيلها كيديروها لبنادم باش ياكل من النيف، ياك؟ ناري عرفت شو واقع، عرفت اللعيبة، عرفت. انت وكيكبوها في واحد اللعيبة، كيشد الماكلة على الصوبانيت وكيبدا بحال الصوبو تيخويها ليه في نيفو باش ياكل صحة. littéralement بنادم شاعل الكارو هو كيدير هذيك اللعيبة وكيصوندري في ستون اللي فيه الماكلة وكيكب البنادم من الماكلة، والاخر léthargique كاين ال concombre واقف ما كيتحركش pauvre. المهم بزاف د الحوايج. شوف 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 شوف، واحدة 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 واحدة. المهم زعما بنادم كيخشوا ليه الماكلة من نيفو في ال tuyau، هو كيتكيف هو نيت. لا لا، هذاك اللي كيخشي الماكلة كيتكيف وكيطفي في الماكلة. هادشي كان في l'hôpital psychiatrique 1930. هادشي كامل هو واحد الحالة اللي يعني دوك الناس اللي كانوا في داك l'hôpital كيعيشوا واحد stress بواحد النوع كبير، لانهم كيتعرضوا لهادشي هذا كامل. اللي دابا la jeunesse ديال دابا كتعيشوا بلا hôpital psychiatrique في الزنقه. دابا كان مثال وفي الدار. اسمع، واحد القصة تموت بالضحك كانت في هذاك ال documentaire. واحد السيد سيدي، حيت ال documentaire تدار في الستينات. لا، ال documentaire نسى عليا ال documentaire، بغينا نهضروا على دابا. على دابا. هادي كان كامل كيكون واحد stress اللي دابا les jeunes كيعيشوه دابا. واش هادشي اللي كاين قلتي؟ انا نعطي لك واحد المثال تفهم. ديك الساعات كان واحد دخل l'hôpital psychiatrique. علاش دخلوه؟ حيت شد حمار وهو يصبغو بالابيض والكحل باش يدير اشهار للمحل ديالو. شحال هادي، ياك؟ دابا يا سيدي المجتمع ولا كي accepter انك تصبغ الحمار ديالك بالابيض والكحل. سير صبغ حتى ترمتك بالابيض والكحل وديرها في الزنقة باش attracter ال capitalisme ودير فلوس، ياك؟ ولكن degré ديال نقول لك تاع l'agressivité اللي ولات على بنادم، ولات في l'extérieur، في العالم. هذاك stress اللي مثلا كان خاصك تكون في hôpital psychiatrique باش تحس به انك انت مريض غير حيت فيك واحد الفكرة خارجه على العامه، دابا ولات في اليوميات ديالك. Ce qui fait لا les réseaux sociaux، لا les attentes ديالك من واحد ال communauté على حسب فين تولدتي. حنا في المغرب ذكوريه اسلامية عربيه، فهمتيني؟ اللي كتسنى من الراجل هو اللي يكون كيدير وشحال من لعيبه. كتادي ان كاع كيف بحال الضغط. كاع les signaux اللي خاصك انت باش تنمي راسك كانسان. الضغط اللي عليك كانسان. داك كينيكوك هما كانسان. الضغط، كاين واحد الضغط كبير عليك انت كبنادم باش انك غير تعيش الحياة بعدا ولا ت réussir حياتك ولا دير شي حاجة في حياتك. كاين واحد الضغط كبير اللي normalement داك الضغط كيولد واحد القدر ديال stress اللي خص تكون كتعيشو normalement. في واحد الوقيته كان غير الحماق اللي تيعيشوه زعما في واحد الوقيته. واخا. راه كاين كاع، كاين واحد اللي كنت صيفطيها ليا ديال سعد هذاك الجم. الجم. الجم هذاك اللي كيدير الضحك. محمد الجم. الجم ياك؟ الجم. اللي كان كيدير داك ديال الضحك اللي كنتي عزيز علينا، هذاك خونا اللي كيدير الصالون وكيجي عنده بنادم يجلس كل مرة هو كيهضر مع راسو. لا، ماشي الجم. سميتو باقي. الفد. الفد، حسن الفد. حسن الفد الصاد كان هضر على واحد اللعيبة deep نيت، كان quota فيها واحد ستون ديال moderne philosophie ديال انه في هذه الوقيته قد ما وليتي عارف، ياك؟ قد ما انت غادي تولي تعيس. Bien sûr. وحسن ما تعرف والو ولا تعرف النص، حيت اللي يعرف كلشي كيما ما عرفتش كانت ولا ما عرفتش شكون اللي قالها مات. لان هذاك جحيم الوعي ونعيم الجهل. وهذه معروفه. بطبيعة الحال، لانه شوف، المهم زعما بزاف، شوف زعما باش نرجعوا لهذا الوقت اللي حنا فيه، ما عندنا ما نديروا لا بكانت لا بزان، لحقاش عيينا حنا ما نبقاو نقارنوا في داكشي اللي كنعيشوا بداكشي اللي كان. صافي، عندنا امراض، عندنا حوايج جديده، عندنا مرض جديد، عندنا العباد ديالنا، خصنا لغة ديالنا، حيت الناس اللي خلاهم ما يتعلموش ماشي هو المضمون ديال الفلاسفة ولا هو المضمون ديال سميتو، هو la forme، هو الشكل. حيت ملي كنجي نهضر مع واحد الانسان وكنبدا نهضر معاه بلغه العلم ما تيفهمش، لحقاش كنجري عليه، كنقول هذه لغة ديال العلماء لا يفقهها الا الناس اللي قاريين، وكنبعد عليه، كنصعب عليه الفيلم. حنا دابا كنحاولوا نهضروا مع الناس بلغتهم، باللغة ديالنا الطبيعيه. الا خصني نوظف مريض، الا خصني نوظف فربل، الا خصني نوظف داكشي، هذه الهضرة اللي خصني نهضر بها. ما حدي غنبقى نوظف دوك الكلمات اللي هما ديال الخشب ولا ما القصب، راه بنادم ما كيوعاش بشنو واقع. يعني اخويا ولا اختي، دابا بعيدا عن شنو غادي نقدروا نكونوا في les courants psychiques ولا ما شنو هو، ولا فرويد ولا ما شنو هو، شنو فهم. دابا انت مضغوط عليك من نهار تزاديتي، دابا مضغوط عليك من نهار تزاديتي، قبل ما يضغط عليك المسؤوليه، قبل ما يكون عندك القرار، قبل ما توصل l'âge انت ولا انت، قبل ما تكوني انت ولا تكون انت، تكون انت ولا تكوني انت في واحد l'âge اللي انت مسؤول او لا عندك قرار، باغي تاخذ قرارات في حياتك. منين انت باقي صغير اطعم عقلك بالعديد من المسائل. اللي ما عاشها لا فرويد لا نمي، حيت هذوك الفلاسفة ما عاشوش التلفازه، ما عاشوش الاشهار ديال التلفازه، ما عاشوش الاشهارات معلقين في الزنقه، ما عاشوش يبقى كل شيء يضغط عليك باش انك تعيش واحد الحوايج. ما عرفتش انا their parents they had high hopes، حيت their parents they knew better. باك وامك كانوا عارفين انه كاين ingénieur، كاين astronaute، كاين طبيب، كاين، فهمتيني؟ فاش؟ كيف انت دابا هاد اللعيبة هادي الاخريه ديال الضحك، اسمع با، هادي البوطاشه. حنا كاملنا كبرنا لا التسعينيات لا الثمانينات لا سميتو، كتنعس باكي معظم الوقت. الفكرة الاخرى اللي كتخلي في راسك كتنعس باكي؟ خاصني نفيق، تتنعس زعما الفكرة الاخرى اللي عندك في راسك هي I need to be better for tomorrow، ياك؟ لا بلاش من l'âge دابا، بلاتي، حنا كنهضروا على l'âge ديال الصغر بعدا، مازال ما وصلناش انك فوقاش وصل داك لا، الوعي ديال من I need to الصغر. be better. لا لا لا، ماشي كلشي كيعيش هاد لا، اللعبه. لا، ماشي لا، كلشي. من الصغر انا لا، نقول ماشي لك كلشي كيعيش من صغرو، من 5 سنين، 6 سنين، 7 سنين كيعيش اصاحبي I need to be better tomorrow. ماشي كلشي كيعيشها صاحبي. تقدر تكون واحد الخاصية ميزة عند واحد الانسان اللي عنده واحد الذكاء طالع، تقدر تكون ميزة عند واحد الانسان اللي عنده واحد يعني الفطنة ولا ما عرفت كنسميوها، يعني فهم في واحد الوقيته بكري، ولكن ماشي كاع الناس كيعيشوا من الطفولة ديالهم. انا ما كنت كنعس كي الحمار، تنفيق كي الحمار، ما فاهم تا وزه. هو راه اخويا هادشي اللي بغيت نقول لك دابا. ويه. هادشي انت فاش مازال ما عاقلتش. انا كنت كنعس وكنفيق وكيسحابني داكشي اللي نعست هو اللي فايق كاع، باغي تخرب الضحك. انا راه كنت كنعس وفاش تنفيق كيسحابني الفياق هو الحلمه، ما كنبغيش نتفق مع الناس. دابا كنت كنضارب مع موالين الدار، انا تنقول لهم قبيلة فاش كنا خارجين انا راه ما كان عندي كاع، ما عندي انا كاع داك الفرق ما بين الحياة والنعاس. دابا داكشي اللي حلمت عندي هو الدنيا، وداكشي اللي فقت فيه تفو، عرفت مالو، ماشي بحال داكشي اللي حلمت. دابا recent studies ورات انه الى دري صغير، ياك، من l'âge ديال ال cognitif ديال كيفاش كيقول ماما بابا ولا مع يعني بغى ياكل، بغى يشرب، بغى سميتو، قبل ما ينعس كدير ليه positive encouragement. شنو هي positive encouragement؟ هي انه كتخليه هو كيف بحال قلت لك راضي على النفس ديالو من الصغر، من واحد jeune âge حتى البداية ديال التعلم المدرسي. في هذاك التعلم المدرسي الاولي وفي ال carrière ال primaire، حيت هادشي ما عرفتش هادشي اخويا، واش les études ديال الميريكان؟ ما عرفتش كتقول انا جاني بحال études ديال اوروبا. انا نهضر لك على المغرب، انا نهضر لك على المغرب اخويا. بالنسبة ليا، واسمع ليا بعدا، اسمح ليا واسمع ليا ونشوفوا. انا كنهضر لك دابا دري صغير، انا وماشي غير انا، امه ديال البشر كعرفها انه اكثر حاجة فاش كنبغيو نعسو كنخافوا، ماشي كنفكروا في غدا بغينا نكونوا احسن، تنخافوا من بوعو. عرفت اخي. اسمع، تنخافوا من بوعو. داك بوعو منين جانا؟ كونوه والدينا والمجتمع. اسمع عشيري، اسمع عشيري، اسمع اسمع. كونوه والدينا والمجتمع. فاش كنكونوا صغار تيكون بوعو، اللي تيقول لك بوخنشه، ها اللي كيقول لك لا رحمه الله، ها اللي تيقول لك عيشه قنديشه، ها اللي تيقول لك كذا. donc هذاك بوعو داك الشيء، حنا في واحد l'âge، ما لا في واحد l'âge كنكونوا لا نؤمن بمخاطر الدنيا ولا ما كنامنوش بانه كاين واحد العالم اخر، ما عندناش دوك الافكار. دوك الافكار كنورثوهم، ما كنزادوش بهم. الا تزادينهم حتى واحد ما ورثنا دوك الافكار، غنامنوا غير بالعالم الواقعي، وما غادي نبداو نفكروا في العالم الموازي ولا في اللاهوتي حتى نوصل l'âge ديال فاش كنبداو نتسائلوا، حتى نوقفوا ونبداو نقولوا اشنو كاين مورا الشمس، اشنو كاين مورا كذا، عاد نقدو، يعني غادي نكونوا psychiquement prêts ان نقلبوا على اجوبه الاسئلة ديالنا، في حين انه فاش كنكونوا باقيين دراري صغار ما تنكونوش مستعدين نفهموا الحوايج اللي ما عارفينش وما عندناش قابلية للفهم ديالهم. راه ماشي ذاك هو اللعيبة اللي قلت لك. انا بغيت نقول لك brother هو انه العلم دابا تبت انه بروش فاش كتخليه انه يمشي ينعس بواحد يبقى يفكر براسو positif، فاش كت encourager انه يدير غير rétrospective positive على راسو، هاد اللعيبات كاملين هما هضرنا عليهم دابا اللي حنا عايشين ديال stress، كيكون l'effet ديالهم ناقص عليه. هو بلاتي، هو نقزنا من صلب المشكل للحلول اصاحبي. حتى حنا باقيين كنهضروا صاحبي علاش طاري فينا صاحبي، حتى حنا كنهضروا طاري فينا صاحبي. الحلول راه كنقولوهم ديما، كنهضروا عليهم حنا الحلول يوميا. فاش كنبقى نهضر معاكم كنهضروا positif، راه كنهضروا راه دوك الحلول. اي discours positif كتسمعوه راه دوك حلول. اي مرة كنكون كنهضر على شي حاجة راه دوك حلول. حنا دابا كنهضروا على اساس المشكل وكنهضروا على ال common خلعه وكنهضروا على الحاجة اللي خلاتك اول مرة تخاف، لان الخوف هو المشكل، الخوف هو المشكل، الخوف هو المشكل، الخوف هو مشكلتك، هي سبب l'anxiété، هي سبب ال dépression، هي الخوف. واش عندكم شي عقل تفهموا به؟ الخوف فقط. نهار الانسان يفهم شنو هو الخوف، ويعرف شنو هو الخوف ديالو، ويعرف شنو هو اساس الخوف ديالو، غينقص ليه stress، غتنقص ليه l'anxiété، غتنقص ليه ال panic attacks، غينقص ليه كلشي. غادي ينقص ليه، غادي يعالج فيه وحده وحده، بدا يعالج فيه. نهار يفهم شنو هو اساس الخوف ديالو، منين جاه الخوف. على هاد le taux اللي كتشوف مثلا ديال الالحاد كيطلع بواحد الشكل خارق، سببه الخوف، سببه الخوف. الانسان كيوصل واحد l'âge تيبدا يتسائل، تيقول fuck اصاحبي، انا عامرة بالخوف. من يقول انا عامرة بالخوف، كيبغي يتجرد من كل شيء باش يقلب على راسو. انا ما كنلومش الناس اللي كدوز لواحد القرار في حياتها ولا كتبغي دير واحد الحاجه، كنفهمهم، لانه بنادم طاب صاحبي، طايب صاحبي بالخلعه، طايب بالخلعه. علاش هادشي هذا؟ شوف، كيشدوك والديك، هما الاولين تيخرجوا عليك بكل حب. زعما حنا لا نلوم الوالدين، كنقولوا الوالدين الله يرضي، الله يخلينا والدينا ويطولنا في عمرهم، وحنا مسامحينهم الدنيا واخره. غير في المستقبل الانسان يحاول يكون احسن، ما غاديش نكونوا parfaits. يا علاش البيك خدم ليه ال disque ديال البركة من الخوف littéralement. اه، الخوف. donc اسمحوا لي، donc بما ان كيبداو بالخوف الاولاني، دير البساله، نعيطوا لبوخنشه. what the fuck اصاحبي، اش كت installer الدري الصغير في راسو؟ كت installer بوخنشه ما عارف حتى خريه. هو باقي خصو يتعلم ما يقيش غير العافية تحرقو. اه، انت خاصو يفهم هذيك la logique ديال راه دار حاجة خايبه. خاصو غير يفهم كيفاش يعيش في هاد الطبيعه، في هاد l'environnement. ما كنمشيش للبوطه، ما كنقيش الزيت سخونه، ما تنخشيش صباعي مورا الباب باش يتسد عليا. باقي محتاج لواحد بابوبي ديال surviving، وانت كت installer يه الرعب في حياته، بوعو، عيشه قنديشه، مسائل اللي واقيلا انت مازال كأب ولا ام ما تجاوزتيهمش وباقي كتخشيهم في الدري. جنون. وفراسك اخويا. جهنم. شحال الدريه 3 سنين ما يعرف جهنم، اش من ذنب داير اصلا؟ باقي ما وصلش. لو انه يموت في ذاك l'âge يمشي للجنة كاع. donc انت علاش تعرفوا جهنم؟ اش كترى؟ تتجي هذا الرعب هذا كيجي من هاد البدايات الاولانيين، هاد الصغيورين ديال بوعو كدا، عيشه قنديشه كدا، دير لبسه سميتو هذا، نجيب لك بوخنشه، نجيب لك كدا. ديك البداية كي l'éponge، راه القروده وكيعلموا ولادهم يخافوا من الحنش في الصغر، ce qui fait حنا خويا الانسان خاف من الحنش. اي، راه داكشي اللي قلتي. وخاف من النمر، وخاف من السبع، وخاف من العافيه. راه فهمتك، راه فهمتك. ولا شنو صافي، خاف من هذيك، خاف منها. ما تقولش ليه بوعو شي ما تقولش شي حاجة ما كايناش. انت عشتي حياتك باك. انا دابا مثلا عندي ولد كنعلمو بوعو، انا عشتي حياتي كاملة عشت ما كاينش بوعو، وبا عاش حياته ما كاينش بوعو، وجدو عاش ما كاينش بوعو، وجد جدو حتى فيهم ما شايف بوعو، وباقي كنورث البوعو انا للدري. خاف من ابستين حسن، more realistic. donc كيرعبوا الدري. منين كيرعبوا الدري في داك l'âge اخويا اللي باقي هو ما فاهم تا وزه، تيبدا يخاف. donc automatiquement ملي غنهضروا على مسالة النعاس اخي، النعاس عنده علاقه، كتحس براسك كتبقى بوحدك وكتخاف من داك الشيء اللي سمعتي من عند والديك ومن عند المجتمع. هو مناش كتخاف؟ لا يخرج لك شي واحد من البلاكار. اما انت كانسان ما عندكش داك الشيء في راسك. انت كانسان كطيح الظلمة كتمشي كتنعس كاع ما كتسوق للحياه، كتسنى يطلع الضو باش تنوض تعيش، صافي بحال اي حيوان. وتيبدا يعمر او ال nightmares كما قلتو. donc تيبدا يخلعوا فيك، كتجي بغيت تنعس كتجيك هذيك اللعيبة automatiquement، غادي ما عمرك ما غتعلم تنعس مرتاح. donc الا جينا نقلبوا من الطفولة غنفهموا بانه هذا الشيء راه كيبقى يعني سبب من الاسباب علاش بزاف د الناس كتلقاه مصاحب ولا مجوج ولا غير حيت بصح ما تيقدرش يبقى بوحدو، غير حيت ما تيقدرش يبقى بوحدو. ما فيها المسالة لا حب لا والو، داكشي كامل غير كتب باش يغطي على انه ما يقدرش يبقى بوحدو، خوفا من الوحدانيه، خوفا من بعد الصغر ديالو اللي ولا كيسميه حاجة اخرى، خوفا من الجن العاشق، فهمتيني، خوفا من بوغطاط، خوفا من اي اسماء اخرين، خوفا من بزاف د الحوايج، خوفا من الظلام، خوفا من كذا، لانه صغرو تزاد هو مسكين كيتشارجا. منين كيبدا داك الانسان، داك الدري الصغير يفوت داك l'âge اللي كتقول ليه غير ماما هو بابا هو المجتمع بوعو وداك الشيء، اش كيبدا يخرج ليه؟ كيبدا اول حاجة يتساطح مع المنظومة الدينيه، يعني مع الدين شنو كيقول ليه، الحساب كذا، الجنه، النار، الزوينين، الخايبين، الشياطين، الانس، الجن، كذا. كيبدا هادشي تسمع ليه حداه، وكيبدا معاه الضغط ديال في نفس l'âge، كيبدا الضغط ديال الاشهارات واللعاب اللي ما محتاجش ليهم. تا مقوده عليك وكتشوف New Boy في سبيستون، كتولي انت باغي السلاحف النينجا تباع كل واحد منهم على حده، باغيهم محتاج سلاحف النينجا. الحاجة اللي ما واعيينش بها الناس بزاف هو الرسوم و l'industrie ديالهم وكذا. الناس اللي مصوبين داكشي ماشي اللي كيرسموهم، اللي كيرسموهم فنانه، ولكن الناس اللي كاينين مورا l'industrie، مالين les labels ديال الرسوم وداكشي كامل، هما ناس خصهم الفلوس، وهما ناس اللي كيخدموا واحد l'agenda اللي غادي تخلي الدراري يكونوا accros باش يقدروا يقيدوهم من بعد. هادشي راه حشومه في 2026 يتسنى واحد بحالي يقولها لك. راه خاصك تعرف وتضرب الفقد في راسك وتعرف بانك باقي كتخاف من خيخي، باقي كتخاف من بوبو، باقي كتخاف من كيكي في حياتك. راك باقي خريوه، وتجمع راسك وتجمعي راسك اختي وتمشي تقلب على كرك باش تصلح ذاتك. اما حدك باقي كتخاف من بيبي وما فراسكش، راك باقي ما درتي حتى خطوة في الامام، وكتادي الناس معاك في الطريق. تصاحبي انت مع واحد وتاديه، تصاحب انت مع وحده وتاديها. يعني سير واجه راسك هو الاولاني باش تعرف خطوات كيكونوا نقيين في الحياه، وباش تطور انت كانسان وباش تعيش مرتاح. donc ملي كيبدا هاد المساله، كيبدا المنظومة الدينية ولا داكشي كيبدا يطرع معاك في ديك الوقيته، وكيطلع لك معاه الاشهارات والروينه وداكشي كامل الاخر والحوايج اللي محتاج ليهم، وبلي انت محتاج الكاس ديال الحليب في النهار. What the fuck، كذبه كبرنا فيها كاملين، تخورنا بها كاملين. حتى واحد ما محتاج كاس ديال الحليب في النهار، لا احد. والفطور براسو، وتبت علميا انه حتى واحد ما محتاج الفطور. فهمتوها تقنية باش تبع ال corn flakes، فهمتيني؟ حيت دوك الناس صحاب رؤوس الاموال الكبار اللي عندهم الشركات الكبار اللي monopolisين البيع ديال بزاف بزاف ديال الحوايج في الحياه، راه هما les sponsors ديال شركات الانتاج اللي كدير الاشهار والافلام والرسوم وداك الشيء، هما les sponsors الكبار. عطيهم les détails يا صاحبي، عطيهم les détails يا صاحبي، عطيهم les détails. بغيتي نعاود لك القصة ديال هاد اللعيبات بثلاثة هما اللي قلتي؟ ونجبد لك غا Nestlé، غا Nestlé، شي غا Nestlé، Nestlé، Nestlé. تفرج documentaire على Nestlé حقيقي، راسك يضرك كيفاش تا Nestlé contrôlات الامهات باش تقنعهم بانهم الاطفال ديالهم محتاجين un lait de croissance، وقنعات الامهات ديال واحد la génération بان حليبهم ناقص في الفيتامينات باش يتباع lait de croissance لواحد ال groupe ديال واحد الزيادات في واحد العوام، ياك؟ باش داك lait de croissance دار فيه واحد النسبة السكر باش يولي بنادم accro للسكر، باش يتبع ليه ال circuit كامل اللي غيجي من بعد، اللي فيه المونادا، اللي فيه corn flakes، اللي فيه البسكوي، اللي فيه كلشي. إيه، وانه شوف. Par ça هادشي c'était pas simplement غير contrôle ديال économique، c'était un contrôle بين l'économie وبين politique وال social، حيت littéralement كانوا، الا كنتو عمركم تفرجتوا في واحد الحاجة سميتها مهمة كانت كطرا ديما، دابا ما بقاش كطرا ولات مقسمه، اللي هي la Convention internationale des sciences. كانت كل دولة كديرها، كتبني مدينه، littéralement كيبنيو مدينة باش كل واحد من الدول اللي كان مشاركة كتجي كتبين شي حاجة ديالها، ياك؟ وكيكون littéralement الاوج، l'avant-gardisme ديال كاع المخترعين في العالم. وكاع الادمغه كيتلاقاو، وشكون اللي كيتلاقى معاهم؟ كاع المديرين الشركات الكبار، هنري فورد، Nestlé، Procter & Gamble. Bien sûr صديقي، bien sûr. والناس البترول. وفاش كانوا كيتلاقاو مثلا، اول حاجة كانوا طرات هي مثلا l'obsolescence. اشنا هي l'obsolescence؟ الا قلبتوا عليها في انترنت، هي انه مثلا علاش التليفون نشريه وما يبقاش ليا حياتي كامله، ولا البوله، كاينه بوله حتى لدابا شاعله عندها 150 عام. هاد احمد بزاف، غادي نضرب ديال امك بهذا الراس. ما نشرحش، ما نشرحش. L'obsolescence هي بوله شاعله في واحد المحل ديال البومبيه. انت جاو جوج شركات، وحده كتشوف الاخرى قالت لها حنا كنقادوا البولات بجوجنا في العالم، الا بقينا كنقادوا البولات ما كيخسروش ال marché. رجع لي l'impact على الانسان العادي البسيط. يلا فهمني une fois. ما تمشيش ليا تبقى غادي كاين في هذه المؤامرة حتى بعد العام الجاي. لا، ماشي مؤامره، ماشي رجع مؤامرة، ماشي ما مؤامرة. باغيش نوصل انه حنا مكونترولين ومخورين، عرفناها. لا، اشنو فين ماشي مؤامرة. تامباكتينا حنايا؟ فين تامباكتينا حنايا ك génération وكمغاربه؟ فين مامباكتين حنايا؟ وشنو حنايا الحلول السيكولوجيه؟ اما حتى لدابا راني كنشرب المونادا، راني مخور حتى لدابا، راني حتى لدابا كنشرب. oui، وما بغي حنا ماشي كنهضروا على غنتحرروا منا، كنهضروا على شنو هو الحاجة وحتى اللي خاص تسمع. كنهضروا على انه كيفاش حنا كناس بسطاء. ماشي compliqué، ما باغيش نسمع شكون سفير فولت زغام فون باد، قلت enough ديال les références. We need صاحبي غير فين اي savoir بغيت تقولوا لي، هبطوا لي خويا لعند المغربي البسيط اللي حنا كيهمنا وكندوي معاه بلغتنا، كندوي معاه بلغته. ما كيهمنيش، حيت هذوك الناس اللي كندوي عليهم broski عندهم 700 الف واحد يوتيوبر و streamer والقيامه خدامين تيشرحوا لعباد الله وتيعاونوهم باش يفهموا وتيدفعوا الشباب ديالهم باش يوعى. حنا ما عندش ولا شي واحد كيحاول يعاون الناس. يا حبك يا صاحبي. انا نقول لهم من الاخر، الا كنتي تزاديتي في يا صاحبي. 93 الفوق ولا 92 غتكون شفتي اشهار ديال سميتها مانع الحمل، كاينة الهلال. كاين الهلال. ها انت، كاينة الهلال كانت من المخططات الاخيرين اللي كانوا تداروا في هذوك اللعيبات، les conventions internationales، اللي هما منهم نحبسوا النسل والتكاثر ديال البلايص اللي العالم الثالث، اللي منهم افريقيا، الشينوا، شحال من لعيبه. وهاد اللعيبة هادي اثرت علينا حنا اننا littéralement التفكير ديالنا كما قلتي داز من واحد البلاصة conservatrice لواحد البلاصة فيها ال consommation متفرقعه. واخا. كيف؟ شكون حنا؟ حنا شكون حنا؟ حنا حنا هما حنا حنا كشباب. حنا كشباب مغربي عنده يلا وين، زيد هبط، لا زيد هبط. انت عندك اسيدي، حيت شوف اخويا، اي عقده نفسية واي مشكل واي واحد كيواجه صعوبة دابا، المشكل ديالها كان عنده فاش كتدو 5 سنين ولا فاش تركب ليه. غنجيكم oui، هضر مع ديال 5 سنين، ما تدويش ليه مع الدري كبير. هضر مع ديال 5 سنين، هضر مع ديال 5 سنين، ما تهضرش مع واحد كي consommer، كيخرج، كيشري، كيدير. لا، هضر مع ديال 5 سنين. حنا محتاجين ندوي مع الناس، مع البراش اللي كاينين في الناس، ماشي الناس كبار. فهمني اصلا كنهضر لك، حيت هذا المرض هذا كامل اللي عندنا كاملين. حيت دابا انا شوف، حنا كنهضروا وماشي كنبغي، راه فيا ما نميك على هذا الخرا هذا كاع، ماني نحرق الراس صاحبي وهاد العصابات. ويا صاحبي، ولكن حنا راه ما بغيناش نعاود نهضروا في شي حاجة اللي واحد قاد يمشي يقلب عليها، لحقاش اللي قاد يمشي يقلب على شي حاجة وما بغاش يقلب عليها، الله ينعل والدين امو. وال point de vue اللي كنعطيك انا نقلها ولا لقاه شي واحد. سمعني دابا انت، راه هادشي علاش انا كنحاول نعطي لك النقاط ومن بعد كنجمعهم ليك. هضرنا على البروج ديك الساعات، قلت لك البروج الحل كيبدا فيه، ياك انت؟ ماشي الحل كيبدا فيه، المشكل تيبدا فيه. لا لا، المشكل كيبدا فيه والحل كيبدا فيه بجوج. لا ولا لحقاش اسيدي ما كيكونش عنده وعي، ما عندوش assez ديال ال data باش ي comparer، وما كيكون مازال ما وصلش كما تنقول قبيلة l'âge المسؤولية و l'âge القرار broski. ها انت دويتي، ياك؟ المسؤولية من كتشكون؟ ما كيبدا داك الشيء. شوف، الا جينا نشوفوا une moyenne مسؤولية وقرار كيبداو حتى العشرينات. بغينا نقطعوا السينتا، الا بغيتي الفيلم ما يتعاودش كتقطع السينتا. باش تقطع السينتا كت éduquer ديك ال génération اللي باقية jeune ما تعاودش الغلط مع ولادها، فهمتيني؟ هي ce qui fait هاد الناس اللي كيسمعوك دابا. ولكن باش ما تعاودش الغلط عندها لا ما تعاودش الغلط. شوف اخويا، شوف شوف شوف، الا جيت قلت لها ما تعاودش الغلط، ما غتعاودش واحد الغلط. اما هي فعلا اش محتاجه؟ ماشي ما تعاودش الغلط، تفهم rétrospective على راسها. تفهم فين فيها الغلط هي. مرايه. باش يولي عندها l'outil باش كتحل داك المشكل. ما نعطيهاش انا الحل في يديها، انا نعطيها الحل في يديها راه غديرو غير في مشكل واحد. فهمتي بغيت نقول لك؟ لا. الا جيت انا وقلت لك اسمع الصات، الا جيت اخويا وريتك انا كيفاش واحد الثقبه كيخرج منها الماء دير فيها صبع، غيفوتوا 10 تقابي غتحنزر. الا وريت كيفاش تصوب كولا كتسد الماء، غتهنى حياتك كاملة، ما تبقاش يخلعك هذاك الشيء. واش فهمت كنوصل لك؟ الا انا غادي نوريك، انا كنهضر لك على l'outil، انا بغيت تفهم l'outil منين مشكلتك منين جاي، l'outil اللي ممكن دير développer باش انك فوقت ما تلقى راسك ضعيف، anxieux، تلقى راسك كتجيك des palpitations، كتجيك هذيك الامراض اللي كيعذبوها ال génération ديالنا خويا. تعرف شنو هي الطريقة باش تدوي مع راسك، باش يجاوبك راسك، باش تلقى معاه حل، باش دوز لحاجة اخرى احسن. اما ما عندي كنعطيك كل وحده بوحدها، والله يا خويا لا فكيتيها، راه خصني نبقى انا تابعك تما بالعصا حياتك كاملة. انا كنهضر معاك على ها المشكل، داري صغار، وصلتي تزاديتي ما فاهم والو، خلعناك بوعو، وليتي كتخاف تنعس. déjà نعاس عندك ولا جهاد، انت باقي صغير مازال ما علمتي حتى وزه، كتجاهد باش تنعس. normalement انت صغير كتعيا كتنعس، ما عندكش مشكل. لا، كان فيك واحد الامراض، واحد الخلعات، كتولي خاصك تجاهد باش تنعس. خصني نجي حداك، خصني نعاود لك قصه، خصني نحكي لك على راسك، خصني نقول لك واحد اللعيبة مثلا، ولكن خصني بدا العالم كي irriter ك وانت صغير. بديتي انت كتخلع. مش حوايج كاع ما كاينين. كاع ما كاينين، ما انا ما حضرتش ليهم، ولا ربما انا حيت كبير عارفهم خزعبيلات، ولكن عاودتهم حيت عجزت على انني نمشي معاك للحل اللي صعيب. بس ما نخدم معاك على حل صعيب باش نسكتك انت برهوش، كنطلق عليك بوعو، فهمتي بغيت نوصل لك؟ غنشرحوا دابا لبنادم صغير، حيت هاد اللعيبة كتقولها بحال الواحد فاهمها. الا كنتي صغير وكنتي كتنعس، ماشي غير حيت كتحرم من النعاس غادي تاثر، كما شرحت لكم داكشي دوزتي في نهارك، موكلين ليك بوعو النهار كامل، تحركتي لا يجيب خي ضربك يدير لك هذا فع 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 ال négativité في صغرك كامل، واخا ما تكونش حاس بها، ما عاقلش عليها، كتنعس بنادم كي الماكينة، كي الصابونه، كي البونجه، كلشي كيتقيد فيه. انت كتنعس كتقيد فيك داكشي، وداكشي فاش كيتقيد فيك هذوك كما قال عبدو ما كتعقلش عليهم، ولكن هما كي build يوك انت كانسان، كي build يو علاقاتك مع شنو كدير، كي build يو كي build يو واسمع، كي build يو ماشي كي build يوك غير انت زعما كانسان زعما خصك تخلص منهم، لا، كي build يو طريقه التعامل ديالك مع الحوايج الطبيعيين. كنولي بيني وبين النوم اللي هو طبيعي challenge، كيولي بيني وبين انني نكون وسط الناس ونهضر challenge صعيب باش نديرها، حيت فاش كنجي نهضر مع وسط مالين دارنا تيقمعوني، فاش كنهضر حدا الناس كيقمعوني، فاش كنجي نقول واحد الكلمة وسط الناس يقول لك انت ما تبرهوش اسكت، فهمتي؟ راه ماشي غنبقى نصلحو بوحده بوحده، راه ما يمكنش، ما تكفيني لا حياتي لا حياتك لا حياة الناس. راه كنقول لك كاين outil وشنو كيحركو، كيخليك تولي كتعيش الرهاب en général والخلعه مع اي حاجة طبيعية فيك. انت طبيعتك ما عندك لاش تخاف، طبيعتك تهضر، طبيعتك تنعس، طبيعتك تاكل، طبيعتك كذا. الضغط ديال المجتمع، الضغط ديال الوالدين، الضغط ديال التلفازه، الضغط ديال الاشهارات، الضغط ديال الموسيقى، الضغط ديال هادي، الضغط ديال هادي، حتى كتولي انسان ما بقاش عارف يتعامل مع حياته الطبيعية. وحياته الطبيعية و80 و 90% ديال الشباب وكتعاني غير باش تنعس. راه حنا باقيين بوعو ما فهمناش، راه بوعو بنادم ما تصالحش معاه، واح بنت راه بوعو باقي ماشي واحد ما سماه دابا بوغطاط، وسماه جن العاشق، وسماه وعطاه سميات اخرين اصاحبي. راه هادشي اللي كنقول لك، راه واك واك عباد الله، راه بنادم ولا بوخنشا ولا بوكريشه ولا ما الاسماء راه كاينين بزاف، ولا عيشه قنديشه ولا فهمني يا bro الله يرحمك والدين. راه بنادم واب الف ما كايناش bro. تهضر معايا انت على ال consommation ديال PHC 4 وفين صاحبي كدوي وتصالحها مع بوعو، عرف رجع تعرف تنعس، رجع تعرف غير تنعس، رجعوا تعرفوا غير تنعسوا، و الرام ديال المشاكل في حياتكم غينقص. رجعوا تصالحوا غير مع شنو كيخلعكم، رجعوا قلبوا هاد دابا هادي اللي كتخلعني ديال انه ما دايرش اللامبورغيني. علاش اخويا عندي ما كتخلعني ما دايرش اللامبورغيني؟ غتلقى بانه حيت انايا كنت كنعس مخلوع وما فرحانش حيت ما عنديش ال Game Boy. رجع قلب علاش ما عندكش ال Game Boy كيخلق لك مشكل. واش جاركم كان عنده وكانوا الدريات كيضحكوا معاه وكنتي كتحس راسك انت ناقص؟ واش كنتي كتشوفو في الاشهار ديال سبيستون وكنتي كتقول تفو انا والدي ما يقدوش يشروه ليا؟ اشنا هو؟ قلب انت على هذاك الحاجة اللي انت كتخليك تحس بالنقص، قلب على اصلها ما منين جات. رجع لذاك الدري الصغير ديالك وقلب عليها، بحث، خلي الناس يقولوا عليك هبيل، خلي الناس يقولوا عليك اللي بغاو. الناس راه بالتجربة راه بنادم ناعس حداك وانت داير كاع داكشي اللي كيحلم به المجتمع وما كيجيكش النعاس. راه بالتجربة هادشي اللي كنهضر لكم عليه، راه ماشي كنعاود لكم الخريف. داكشي اللي كيحلموا به الشباب انت عايش فيه. بدارك والطوموبيل وموطور وفلوس داخله وما عرفتش طايح اقوى تيتزا في العالم، حاستك على المجتمع وداير فيه وكل شيء، وما كيجيكش النعاس، كتخاف، خاص تبوقها ولا تكيف ولا باش تنعس، لانك كتخاف، باقي ما تصالحتيش مع بوعو ديال الصغر ديالك، سميتي بزاف د الحوايج، باقي ما تصالحتيش على داك الدري الصغير اللي ما شراش سلاحف النينجا ولا ما شراش المكانة ديال بنتين، باقي ما تصالحتيش معاه، باقي ما تصالحتيش معاه، ما سمحتيش ليه، ما قلتيش ليه ماشي مشكل، عندي ما ندير دابا وحسن، دابا انا كبير، انا عندي قرارات، انا انسان عنده واحد اللعيبات، غنحيد عليا الزبل وغادي نبازي حياتي على المسائل اللي قوية فيا، ماشي مسائل ضعيفة فيا، ونواجه المجتمع ونكون انسان قوي ونفيق كل صباح ندير شي حاجة ونوض l'attaque ونوض نخدم ونوض ندير داكشي كامل. donc الله يرحم لكم الوالدين، لا قلبوا تصالحوا غير مع داك مومو ديالكم، شوفوا شنو الحاجة اللي كتخلعوا. الا كان كيخلعك بوعو وسميتيه دابا بوغطاط ولا سميتيه بوخنشه ولا سميتيه ما عرفت شنو هي الجن ولا سميتيه شي حاجة، ولا رجع قلب عليه، دوي معاه، تصالح معاه. الله يرحم لكم الوالدين، راه الشباب غادي كيضيع، راكم غاديين كتضيعوا، راه بعد ما كينعش دابايا عنده 20 عام ما كينعش، عنده 20 عام ما كينعش، راه عيب والله الا عيب، راه حشومه، راه كتعداو على دواتكم ما على بالكم بوالو، راه غتوصلوا 40 عام 50 عام ما غتفهموا حتى قلوه. مشكلتكم هو انه ما انت ما كتنعش وخدام زعما وك développer في حياتك زعما، وانت ما كتنعش صاحبي، وقلبها على نعاسك رجعوا مقاد. شتي انا من الاسباب علاش قطعت الحشيش هو هذا المشكل هذا، علاش انا بعدت على الحشيش. هاكا الوقيته كنت كيف صباح وليل، ملي كنفيق وانا كنت كيف الحشيش، ما بقيتش كنقرب بزاف. وصل ال confinement وانا نحبس دين مو كورونا، حبستو، تقديت واحد البلاكه حطيتها قدامي في الطبلة وتقلدت على راسي، قلت الا قستيها انت العواني، الا قستي داك البلاكه، الا قستيها يعني انت ماشي راجل. ما بقيتش كنقلب على حلول، حطيت راسي واحد اللعيبة، قلت مع راسي الا قستها انا ماشي راجل، نبقى مع الا قستها. لا قلت الا قستيها ما تبقاش تخرج تدوي مع بنادم وهاز راسك مع شنو فاهم، تكمس ضعيف خواف، حشيش كينيك كينعسك وتيفيقك الكامبو يا الكلب يا البغل. هادشي اللي قلت لراسي انا وحطيته وبقيت دوزت اخوتي شي 20 و 30 يوم العذاب الاليم اخوتي باش نقطع الحشيش، العذاب، حيت لقيت راسي نسيت على كيفاش كنعس، نسيت انه الانسان كيمشي يتكا وكيبدا يدير فيها ناعس. حيت دابا كيفاش كنعسو حنايا طبيعيا، النعسه طبيعية كنمشيو كنتخشاو في الفراش وكنبداو نمثلوا النعاس، ومنين كنمثلوا النعاس le corps ديالنا كيفهم وكيتبعنا وكنعسو. هذه هي الحقيقة على كيفاش كنعسو طبيعيا. كتمشي كتخشى كدير ديك ها وكتبدا تمثل فيها ناس، كتسد عينيك وكتبدا ترخيها وكذا باش تنعس، هكا كنعسو normalement. ملي كتكيف حشيش بزاف ولا كضرب موبيقات والفانيد واللعيبات وكذا راه كتنعس ما عاقلش. انا كنت كنعس بجواني فمي الدراري، اغلبية الاحيان كنعس جواني فمي ولا حدا راسي، ما عرفتش كيفاش نعس، وما رضيتش الكري ما نبقاش عارف كيفاش نعس، وانا الفهامات والقيامه وحاسب راسي وهلي، وفاش كنفيق تنقول انا وخصني نخدم وخصني ندير وهذا، وانا ما نعرفش كيفاش نعس. اش كنسوى كاع؟ نسيت على اسهل حاجة طبيعية. اول حاجة خصني نكون كنعرف نديرها هي النعاس، عاد نشوفوا بعدا العالم كي غنواجهو. ماشي انا مواجه العالم وانا واقف على جوان ومواجه العالم، باش كتخربق؟ ولا واقف على الفانيد ومواجه العالم، راه باقي خاصك تفوكسا على الاساس ديالك ودير اخويا داكشي اللي بغيتي مع راسك. فاش جيت بديت كنعس كيطرى ليا، ولا كيجي عاد غنعيش اول مرة دوك ال panic attacks في حياتي، حيت قبل من واحد l'âge صافي كتكيف كدا كتشرب اللعيبات صافي ما كتبقاش في هذا العالم هذا. donc كتجي فاش لاحظت انه ملي كنبغي نعسو كيجينا بحال شي قصة كتبدا وكنتبعوها حتى كنعسو. تقدر تكون القصة تكون بليده، تكون واحد انت غادي في واحد البلاصة وكتتيقا وكتمشي وكتصافي وكتدخل في النعاس. فاش قطعت الحشيش في الاول اش كيبان ليا؟ تنعس كنسد عيني وكتجي ديك القصة وكتبدا شوية وكيبداو يتزربوا دوك هذاك السيناريو وكيبداو يتزربوا هذوك les images، ما كتبقاش ديك القصة بواحد السلاسة. فاش قطعت الحشيش كيجوني دوك les images كيتزربوا وكتبلوكا image وكتسحبني غنموت. وهدا عليا خويا الزين. واش انا الراحة ولات كتجيني خلعه الموت؟ تمالي اش طاري يا صاحبي؟ اش كنقول لكم، عشتو الرعب اللي عشت، ولكن ما خضعتش. غنجيكم من الاخر، ما خضعتش، ما رضيتش راسي، حيت فوق من هادشي كامل عندي راسي خصني نتهلا فيه. ما رضاش راسي انا نولي اسير ديال واحد المادة، ولا ما نرضاهاش نولي اسير ديك المادة اللي احنا اسره السكر واشرب الروينه، ولا كنت هذا تكيف زعما ماشي مشكل، ولكن ما نكونش اسير لعلاقتي بواحد الحاجة طبيعية فيا بماده. ما نخليش مادة دوز بيني وبين حاجة كنديرها naturellement. يعني بحال شي واحد ما كيزعم يهضر مع الدريات حتى كيشرب، خصو يضرب في كارو. هذا ما خصوش يفرح الا كان كيشرب، خصو يبكي الا كان كيشرب، خصو يريح من الشراب ويمشي يدوز 10 20 soirées بلا شراب حتى يتعلم يهضر مع الناس ويكون اجتماعي بلا شراب. واللي بغى يشرب يشرب، ديك الساعة غيعرف يشرب. اما ما حدك كتشرب باش تكون انت، راك ماشي انت. ما حدك كتكمي باش تكون انت، راك ماشي انت. ما حدك كتدخل مواد باش تكون انت، راك ماشي انت. فيق، قلب على شنو الاساس، واجهو، تحمل الدقان ديالو، ولكن خلي واحد le conscient ديالك، خليه juge، واحد الانسان واعي فيك، حطو juge عليك واقف هكا كيجوجي فيك، ولكن قانوني، ماشي كيجوجي كيظلمك. تيقول لك ترجل، اييه تلقى لها ايه، ولكن انا باقي معاك باش ما يهربش ليك. انا راه باقي معاك، انا راه كاين، عقلك راه كاين. اييه جاتك صعيبة هاد اللعيبة دابا، ايوا شتي، ولكن جاتك صعيبة شنو خصك دير؟ ماشي جاتني صعيبة نبقى نفكر في كيفاش جاتني صعيبة صافي، لا، جاتني صعيبة اشنو خصني ندير؟ بلاتي، خصني نبدا نقلب على واحد الحاجه. كيف ما نهار كنت كنتبلى كنت نقلب على البلية كيفاش نفرقعها، كنت شغوف انا باش نقلب على التبويقات. كتعني هاد التبويقه، هاد اللعيبة ملي تخلطها مع هاد اللعيبة كتعطي هاد اللعيبه، كنت شغوف. كيف ما داكشي خاصك دير فاش كتبغي انك تزكى، يجيك نفس الشغف، خاصك تولد دين مو، خاص تولدو، حيت داكشي الا ما خرجتيش فيك انت غتخرج لنا في ولادك. ما ليهم تا ذنب مساكن، ما ليهم تا ذنب انه تمرضهم بداكشي اللي مرضتي به انت. ما ليهم تا ذنب الدراري مساكن، الدراري الصغار ما ليهم تا ذنب. وباش تجي génération على génération، تخرج génération على génération على génération، الكره الارضية راه غاده للهويه، شيء طبيعي. حنا راه غاديين بحال شي فيروس كندمروا في بعضياتنا وفي ريوسنا، حاجة طبيعيه. ولكن واش هادشي اللي كنقول لك كيوصلك لعقلك؟ واش هادشي اللي كنقول لك تقدر تستوعبو ككلام؟ donc c'est une chance انك تقدر توعى، انك تقدر تفيق. c'est une chance que t'as، peut-être انت ما عندش واحد اخر متبع واحد الانسان اخر، انت عندك هاد la chance هادي. ما تكونش، ما تكلخش، ما تدلعش للدنيا صاحبي، ما تدلحوش للدنيا، ما تبقاوش مدلحين للدنيا، مدلحين وكتكونوا عندكم ديك ال fake confidence، ال fake charisme، ال fake انوثه. حتى البنات تا هما الله يهديهم على راسهم، تا هما شحال من وحده عرفتي باقا هي واحد جرحها واحد في تقبها، باقا ديال مو واحد تلاقات معاه مورا 70 عام كتعذب الزمن بو، فهمتيني علاش؟ هي حيت ما تصالحاتش، ما مشاتش قلبات انه بصح انه ماشي التقبه هي المهمه، ما قلباتش، بقات واحله، ما تصالحاتش مع ان باقا واحله فاش كانت صغيرة وتيقولوا لها كرامتك هي البكاره. وكاين اللي كتمشي. واش فهمتي؟ لا اسمح لي، باقا واحله فيها مسكينه، ما مشاتش رجعت عند ديك البنت الصغيرة وقالت لها راه بصح هذيك ماشي هي كرامتك. والانسان الا كنتي عطيتي لواحد انه يدير معاك النهار الاول شي حاجه، ينعس معاك، وكان طلع ماشي انسان مزيان ولا ما وفاش بالوعد ديالو ولا كذب عليك ولا manipula ك، عادي، كنتي صغيرة كت manipuler. ماشي كاع الرجال ولاد القحاب، فهمتي؟ عادي، رجع للانسان الصغير، ندوي معاه، نتصالح معاه، نشوف مالو مسكين داك الدري، نشوف مالو ديك البنت، نشوف مالها الصغيرة مالها، حيت غادي نبدا نقلب على داك الشيء. غادي نلقى باللي كاينين فيا بزاف ديال الحوايج في حياتي معكسين، بزاف ديال الحوايج صعاب عليا، بزاف ديال الحوايج اللي هما vitales، اللي هما vitales. الدراري والبنات راه هما vitales دوك الحوايج، راه هما الاساس الحياه، راه ماشي اساس الحياة هو اللامبورغيني. الله ينعل الزمن بوكم، طلعوا لنا الكاز. راه ماشي اساس الحياة هو ال trading، راه ماشي داك الشيء، راه كذوب، راه قسما بربي كذوب. راه كلشي داك الشيء اللي خصك دير في حياتك ديال الفلوس باش تكون تعيش un confort و un luxe de vie زوين، ماشي باش تكون انت ولا انت عندها علاقة ب l'effort اللي درتي mental. الفلوس هما تزواقه ديال الحياه. راه الا باقي خلعك، الا كتخاف تبقى بوحدك، والله واخا يكون عندك الفلوس اش غدير؟ ما غتبقاش بوحدك، غتشري الناس، ولكن راك بوحدك في راسك. غتبقى ديما بوحدك في راسك الا كتفكر بحال هكا، الا ماشيش درتي l'effort، ما واجهتيش داك الدري الصغير تصالحتي معاه اللي كيخاف يبقى بوحدو، ولا ديك الا انت ديك البنت زعما انت مريقله، درتي مثلا درتي خوراك واحد في 77 ما تسرطاتش ليك كاع، رجال ولاد القحاب، غننتقم، غنمشي واحد لاباس عليه، جبتو اماراتي ولا فلبيني ولا طبومو من تجيبيه، حيت هو ما سوقوش في داك الشيء، هو بغاني غير تستيكا بيا ونتستيكا معاه حتى انايا princess treatment، وغيعطيني الفلوس، وملي غندير الفلوس غنطلق منه، وملي نطلق منه غنمشي نعاود نرجع نبغي نبرد الغدايد لديك البنت الصغيره، ماشي تصالح معاها، نجيب داك ولد دربنا اللي كنت نبغي في الصغر مقاوده عليه، دابا غنبلي ونشري ليه الرانج روفر ولا الطيماكس، وعا هو اللي غنتزوج به، زعما راه صرعتها. وفاش غنكون معاه ولا نعس معاه ولا كذا، دماغي ربي بوحدو اللي عارف كيدور فيه كي الزبل، ما كنعيش حتى moment بصح. انا هذا خاشي فيا دابا وانا تنفكر في واحد اخر، ما كتعيش حتى اللحظه، حتى حويتك ما حوياش. راه واحد القرف اللي كاين في العالم اصاحبي. بنادم اصاحبي خصك ترجع لاساسك خويا. انايا كنخاف نمشي نواجه خوفي، ندوي مع الدري نشوف شنو غتلقى، حيت الا شديتي بهذه الطريقة هذه اللي كنهضر لكم عليها وديكورتيكيتي حياتك بهذه الطريقة ودرتي هذا المجهود بهذه الطريقه، اقسم لكم بالله العلي العظيم الا غتلقاو باللي هذاك الشيء اللي موقف لكم حياتكم حزقه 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 قدك. ما نقدرش نقول لك انا مثال، حيت انا ديالي حتى هذيك حياتي الشخصيه انا، حتى نتوما عندكم حياة شخصية وتنحترم حياة الشخصية ديال كل واحد، ولكن راه غتلقى باللي في الاخر ديك المشكل اللي كان عندك قسما برب الكعبة الا غتلقاه صغيور زغنطوط، غير انت ما كتجاهلو، حالف ما تدوي معاه، كتجاهلو. داك الدري الصغير فيه كيبقى يقول لك شوف لجيتي شوية وانت ما باغيش تدوي معاه. غير دير هاد l'effort هذا والله العظيم الا غتحيد واحد الخوف قد تفرتيته. غتلقى باللي بحال ملي كتزطم على شي شوكه صغيرة في قدمك وانت كتمشى ومشيت كاملة عوجه، ما كتوصل في الوقت، كيعياو les muscles الاخرين، la posture ديالك كتعواج، كتكبر عوج. وانت علاش؟ حيت عمرك ما وقفتي واحد النهار تقلب قدمك شنو فيه. غتلقاها غير شوكه غتحيدها وغتجري في الدنيا خفيف، فهمتي؟ غتجري في الدنيا خفيف.